السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الثالث من سلسلة تصحيح امتحان الوطني 2019 مادة المحاسبة والرياضيات المالية شعبة التدبير المحاسباتي. دونك دوسي نيميرو 2 اناليز كونطابل والماتش فين. دونك شنو عندنا؟ لونتربريز فروماتادلا كذا. دونك قراو هادشي. l'entreprise spécialisée dans la fabrication عندي l'exercice 2018. Données de l'exploitation, les dotations d'IELI, CPC d'IELI, extrait de compte produit et charge, extrait de l'état de solde gestion flannex numéro 4, autre information on a données financières كذا. Donc غنرجع لكل حاجة على حسب السؤال ديالي. Donc, compléter l'extrait de l'état des soldes de gestion. Donc, c'est comme voilà. Voilà. L'annexe numéro 4 ديالنا. Donc, شنو فيه TFR وفيه la CAF. Donc, خصنا نعمرو. Donc, بحال الوقت أنا صوبتهم هنا وغنعمرهم معكم. دونك نبداو ناخدو المعطيات ديالنا من هنا ونعمرو هذا في الاكسل. دونك شنو عندي؟ دونك برودكسيون دو ليكزارسيس. شنو هو البرودكسيون دو ليكزارسيس؟ هو هاد الثلاثه هادو كيتجمعوا. دونك حسب القاعده ديالنا كنجمع هاد الثلاثه هادو كيعطيني برودكسيون دو ليكزارسيس. دونك كالكوليتيس غادي ندير 3,375,000 وغادي نزيد عليها 315,000. علاش زدت عليها؟ لان هي ربما في بعض الحالات تكون موان. دونك على حساب الاشاره ديالها. الا كانت اشاره موجبه كتزيدها، كانت اشاره سالبه كتنقصها. هنا عندنا بوزيتيف دونك داكشي علاش زدتها. واللي موبيليزاسيون برودويت باغ لونتربريز بور ان ميم ما عنديش. اذا غير هاد جوج كنجمعهم. اذا هي 3,690,000. كنجي كنكتب هنا. انا غنستعمل لي فونكسيون ديال الاكسل. دونك هذا هو لا سوم ديال هاد جوج هادو غادي يعطيني ميم مونطون. فوالا. الكونسوماسيون شنو هي الكونسوماسيون؟ هما هادو نجمعهم حتى هما. دونك كتساوي لا سوم ديال هاد جوج هادو. دونك هي 2,353,200. لا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي شنو هي؟ هي لا مارج بروت بلس البرودكسيون موان كونسوماسيون. انا لا مارج بروت ما عنديش. اذا غناخد هادي ونقص منها هادي وغنلقاها هنايا. دونك كتساوي هادي موان هادي. اذا غتعطينا 1,300,300 دونك 1,336,800. ليكسيدون بروت. دونك ليكسيدون بروت شنو هما؟ عندي هو لا فالور اجوتي كنزيد عليها السوبفونسيون كنقص منها هاد لي دو شارج اللي عندي. دونك انا ما عنديش سوبفونسيون. اذا ديريكتومون شنو غادي ندير؟ غادي ناخد هادي ونقص منها هاد جوج. اذا تساوي هادي موان هادي موان هادي غادي تعطيني 715,275. اي فوالا. نمشي دابا لاكاف. ساليت من التاف نمشي لاكاف. دونك لاكاف عطاو ليا خاوي خصني نعمرو. كنبدا بالريزولطا نيت دو ليكزارسيس. ريزولطا نيت دو ليكزارسيس. دونك منين غادي نجيبها؟ غادي نرجع لي دوني ديولي. اي فوالا. هادو هما لي دوني. ها الريزولطا نيت دو ليكزارسيس هي هادي. غادي نجي ناخدها نحطها هنا ياك. دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. ها هو الطابلو ديال دوتاسيون. دوتاسيون ديكسبلواتاسيون ها هي. شنو عندي؟ عندي دوتاسيون aux amortissements وعندي دوتاسيون aux provisions pour dépréciation de l'actif circulant. دونك هادي هي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. غادي ناخد هادي ونحطها هنا. دونك هنا غادي يجي واحد يقول لي لا راه عندك دوتاسيون ديكسبلواتاسيون هادو بجوج راه خصك تجمعهم.
دونك هاد السيد غادي نقول ليه راه هنا خدامين اديتيف. دونك ميثود اديتيف كنخدم غير داكشي اللي لون تيرم لون تيرم، حيت كاينه واحد الميثود اخرى سوستراكتيف غادي تشوفوها من بعد نتوما ما عندكمش في البروغرام. دونك سوستراكتيف هو اللي كنخدم سميتو بالكور تيرم. دونك انا عندي دابا لاديتيف غادي نخدم باللون تيرم. دونك هنا لامورتيسمون هاد البروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون راه شي حاجه اللي هي ا كور تيرم. اذا هذا هو اللي غناخذ، هذا ما غناخذوش، فاهمين؟ اذا خديت هذا دوتاسيون فينانسيير ما عنديش، دوتاسيون نون كورونت ما عنديش، reprise d'exploitation غادي نجي reprise d'exploitation غادي نجي مع دونك هادو هما داروا لي هنا ما داروا لي والو. دونك غادي نجي نقلب عندي reprise d'exploitation قال لك elle concerne l'actif circulant. شنو قلنا على l'actif circulant؟ l'actif circulant شي حاجه اللي ا كور تيرم، اذا هذا عنده علاقه بالكور تيرم، انا خدام ا لون تيرم، اذا ما عنديش. دونك زيرو. ما تجيش تقول لي لا راه ملي ما داروش لك تيري فحال هكا راه خصك تاخذ هذيك، نو. راه يقدروا هما هادو راه كيكونوا دي بياج. انا خدام ا لون تيرم، كاينه شي حاجه ا لون تيرم في الريبريز ديكسبلوطاسيون؟ ما كايناش، اذا ما عندي ما ناخذ. غادي نجي للريبريز فينانسيير داروا لي تيري reprise non courante غادي نجي هاهي reprise non courante غادي نجي نشوف عاوتاني فينا هو لي ا لون تيرم، هادي دورابل هادي مومونطاني. دونك فينا هو لي ا لون تيرم هي دورابل، اذا غادي ناخذ 9000. دونك 9000 وغادي نجي نحطها هنايا 9000. دونك هنا برودوي ديالي برودوي د سيسيون des immobilisations. ها هي برودوي د سيسيون des immobilisations غادي ناخذوها حتى هي ونحطوها هنا، ولا في ان ا حتى هي غادي ناخذها ونحطها هنا. فوالا. دونك دابا شنو غادي ندير؟ كناخذ الريزولطا نيت وكنزيد على كاع لي شارج اللي عندي، كاع لي شارج. شنو هما لي شارج؟ هما لي دوطاسيون ب3 ولا فالور نيت، هادو كاملين دي شارج. هادي 6.1 هادي 6.3 هادي 6.5 وهادي حتى هي 6.5، وكنقص منها كاع لي برودوي ديالي. دونك غادي نمشيو بشويه بشويه. اذا تساوي هادي كنزيد عليها دوطاسيون، هادو ما عنديش، وغنقص منها الريبريز واخا زيرو غادي ندير ناقص، وغادي نقص منها عاوتاني هاد الريبريز ما عنديش، دونك غنقص هادي، غادي نقص منها هاد البرودوي هذا وغادي نزيد عليها هادي. دونك شنو قلنا كنزيدو كاع لي شارج، هادي وهادي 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 الاخرى كاملين كيتزادوا وكيتنقصوا هادي. دونك انا مشيت بالترتيب، انت اللي خصك تزيدها راه غتزيدها، ولا خصك تنقصها غتنقصها. دونك شحال غتعطينا 1,173,375. بغيتي نمشيو بالطريقه اللي قلنا هو ان كنجمعوا نزيدوا عليها كاع لي شارج، غادي نزيدوا. دونك عندي 853,875 غادي نزيد عليها 388,500. دونك شنو باقي عندي في لي شارج؟ بقات عندي هاد الاخرى زائد 150,000، وغادي نقص لي برودوي. فين هما لي برودوي عندي غير هاد جوج، عندي 9000 وعندي 210. دونك شحال غتعطينا 1,173,375 هي هادي اللي عندي هنا، فاهمين؟ دونك انا هنا في الطابلو مشيت بالترتيب. انت ممكن انك تزيد كاع لي شارج اللي عندك وتنقص كاع لي برودوي اللي عندك. دونك عمرنا الطابلو ديالنا، عمرنا لانيكس اللي طالبين منا. ندوزو لا كيسيون الثانيه، انتربريتي لا فالور اجوتي اوبتوني. دونك لا فالور اجوتي اوبتوني خصنا نديرو لها لانتربريتاسيون. دونك هي هادي لا فالور اجوتي
Donc غادي ندير لها l'interprétation ديالها. Donc au titre de l'exercice 2018, l'entreprise Formatedla a créé la richesse d'une valeur de 1 336 800. هذه هي l'interprétation ديال la valeur ajoutée. دارت واحد الريشيس ديال 1 336 800. On dose la question suivante, donc calculer le seuil de rentabilité. Donc quand j'ai calculé le seuil de rentabilité, seuil de rentabilité شنو كتساوي؟ كتساوي coût fixe مقسومة على le taux de marge, donc le taux de marge sur coût variable. taux de marge sur coût variable. إذا غادي نجي ونشوف هادشي واش عندي في المعطيات. لو كو فيكس ها هو. إذا غادي نجي هنا وندير تساوي لو كو فيكس عندي اللي هو 768,570 وغادي نقسمها على لو طو دو مارج سور كو فاريابل. دونك فين هو أنا عندي غير لو طو دو كو فاريابل، ما عنديش لو طو دو مارج. أنا كنعرف أن لو طو كامل ديال الشيفر دافير اللي هو 100% كيساوي لو طو دو كو فاريابل زائد لو طو دو مارج سور كو فاريابل. إذا ما عنديش أنا لو طو دو مارج سور كو فاريابل، إذا غناخد 100 ونقص منها هادي. إذا 100 ناقص 66 غتعطيني 34. دونك 34% هي 0.34. إذا غادي نجي غنقسمها على 0.34 وغتخرج لي سوي دو رونطابيليتي اللي هي جوج مليون. دونك سوي دو رونطابيليتي هي جوج مليون و260,500. هادي هي سوي دو رونطابيليتي ديالي. مزيان. نجيو la question suivante, donc c'est déterminer la date de réalisation de seuil de rentabilité. La date de réalisation de seuil de rentabilité هي le point mort. فاهمين؟ هي le point mort. ها هي. Donc le point mort غادي نجيو ناخدو le point mort. هي seuil de rentabilité fois le nombre de mois مقسومة على chiffre d'affaires. مزيان. Donc le point mort كتساوي seuil de rentabilité fois عدد الأشهر. دونك خصني نقلب عليه شحال عاطيني هنا. Voilà, donc chiffre d'affaires réparti régulièrement sur 12 mois. إذا fois 12 مقسومة على chiffre d'affaires. chiffre d'affaires منين غادي نجيبو؟ راه قبيله خدمناه ها هو لو فونت دو بيان كاين فاش في التفار. ها هو هذا. دونك مقسوم على الشيفر دافير. غادي نجي نحسب دابا تساوي سوي دو رونطابيليتي ديالي هادي فوا 12 مقسومة على الشيفر دافير اللي هو هذا 3,375,000. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 8.03. دونك كيفاش درت ليها؟ خديت السوي دو رونطابيليتي اللي هي 2,260,500 ضربتها في 12 عدد الأشهر اللي عطاوني وقسمتها على الشيفر دافير. الشيفر دافير هو المجموع ديال كاع لي فونت اللي عندي. انا عندي غير هاد لي فونت اللي بانوا ليا اللي كاينين هنا. دونك هي 3,375,000. دونك شحال غيعطينا؟ غيعطينا 8.03. دونك لا دات شناهي؟ لا دات شناهي؟ دونك لا دات خصنا نشوفو 8 حنا عارفين 8 شهور، ولكن ديك 0.03 0.03 غادي نضربها في 30 غادي تعطيني تقريبا نهار. دونك هو لو 1. دونك لا دات هي لو 1/9/2018. دونك علاش لو 1/9؟ ديما العدد ديال لي موا كنزيد عليه واحد. عطاتني 6.03 غنقول لك هو لو موا 8. عطاتني 6.03 غنقول لك هو لو موا 7. ديما عدد الاشهر اللي خرج لك كتزيد ليه واحد. دونك خرجت 8 زدت واحد هي 9. وهذا هو 0.3 هو داك النهار اللي خرج ليا في كالكولياتريس. دونك 0.1 هي 0.9 هي تقريبا هي واحد. فوالا سالينا هاد لا كيستيون.
ندوزو la suivante. Donc, interpréter le seuil de rentabilité et sa date de réalisation. Donc, l'interprétation des seuils de rentabilité, شنو هي؟ ديما كنقول ان هاد المونطون هذا كنقول ان هاد المونطون دي seuils de rentabilité مالو ديما في l'interprétation هاد المونطون هذا et le chiffre d'affaires pour lequel le résultat courant nul. حيت seuil de rentabilité التعريف ديالها هو ملي كتكون الشيفر دافير résultat courant nul. هو الشيفر دافير ملي كتكون résultat courant nul. Ou l'interprétation de la date de réalisation كنجيو كنقولوا à partir ديال ديك la date, donc à partir de 1/9/2018 l'entreprise commence à réaliser des bénéfices. هذه هي les interprétations ديالي. ابتداء من داك النهار من هاد لا دات l'entreprise غادي تبدا ترياليزي دي bénéfices. مزيان. Donc compléter l'extrait du tableau de redressement et reclassement. Donc غادي نجيو tableau de redressement et reclassement. عاطينو لي هنا. فوالا. دونك هاد الطابلو هذا خصني نعمرو. دونك تا هو لي ربح الوقت نديرو انا هنا. غادي نجيو ليه. دونك ناخد هاد لي مونطون هادو نحطهم هنا. l'actif immobilisé, créances et capitaux propres, dettes long et moyen terme. On a trésor actif indique la valeur financière, on a indique la valeur financière. Et voilà. Donc, on a غادي نعمر et voilà. Donc دابا غادي نبداو نعمرو. نجيو نشوفو المعطيات ديالنا باش غادي نعمرو. Donc données financières. Tableau de reclassement et redressement annexe numéro 5. Les informations les atteignent. Les informations complémentaires. Voilà. Donc قالوا لي les frais préliminaires. Donc اول حاجه كنقلب عليها خصهم يتحيدوا ها النت ديالهم. دونك خصهم يتحيدوا. اذا غادي نجي لي frais préliminaires غادي نحيد moins 3000 كنحيدها من هنا وكنحيدها من لي كابيتو بروبر. شنو عندي مازال؟ كونستركسيون قال لك لا فالور نت ديالو حاليا هي 900,000 لا فالور نت دامورتيسمون و ليفالياسيون ديالو اللي درنا لقيناه ساوي 1 مليون. دونك حنا هو ساوي عندنا 900 ولكن قلنا راه ساوي. دونك شحال زادت القيمه ديالو كناخد ديك 1 مليون اللي زادت اللي ساويها اكطويلمون وكنقص ديك الثمن اللي ساويه عندي في البيلون. دونك شحال زايد باش 100,000. دونك غادي ندير هنا زايد 100,000 دونك بلوس 100,000 وغادي نجي هنا غادي ندير بلوس 100,000. الناس اللي كيخدموا بالاكسل كيعرفوا انه السين موان كيخليها والسين بلوس كيحيدها. دونك شنو هذا كونستركسيون. هنا client effet à recevoir. Donc نجي ناخذ client effet à recevoir. Voilà, مالو هاد client effet à recevoir. Donc
دونك كليون ايفي ا ريسوفوار مالو. دونك عندنا échéancier des effets à recevoir, donc هادو sont des échéanciers. alors عندي البلافون، اهم حاجه البلافون هو 57، هذا هو البلافون. ديجا هادي تاسكونطات اللي هي 27، دونك انا عندي 57 هو البلافون، عندي هادو بثلاثه خاصهم يدخلوا، انا عندي هنا 57 هو البلافون، مخصنيش نفوتو. ديجا اسكونطيت 27، دونك ملا انا عندي البلافون هو 57 وانا ايشيونسيت 27 اسكونطيت 27، شحال بقات؟ بقات 30. اذا شكون هي اللي غادي تدخل في هاد الجوج هادو؟ تدخل الاولى بيان سور، اذا غادي تخرج الاولى من عندي. دونك عندي موان 30000 وغادا تجي هنايا دونك بلوس 30000 لانها غادي تولي فلوس. اي فوالا، حطو كيحيد البلوس، ليكسل كيحيد البلوس كيخليها الموان. غادي نجي اوتر ديت، دونك اوتر ديت فينونسمون، غادي نجي نحطها هنا اوتر ديت فينونسمون. مالها؟ عندي واحد لومبران، دونك هاد لي زوتر ديت هادو كاملين ديت ا لون اي موين تيرم ياك. دونك غادي نجي نشوف ديت ا لون اي موين تيرم، هما هادو عندي 570. الا جمعتو هاد الجوج غتلقاو 570. شنو واقع؟ قالك فورنيسور دي زيموبيليزاسيون مالو ايشيونس تال 2021، اذا هذا باقي وهذا غيتخلص في شهر 3 يعني ولا قريب باش يتخلص. اذا هذه هي اللي غتحيد، دونك موان 120000، دونك موان 120000 وهنا غادي ندير بلوس 120000. اي فوالا، ندوزو اللي وراها. شنو عندنا؟ عندنا ريزولتا نت. مال هاد الريزولتا نت ليكزارسيس؟ هاد الريزولتا نت قالوا لينا ان لو بروجي دو ريبارتيسيون دي بينيفيس بريفوا دو ديستريبيي، دونك غادي يفرقوا هاد المونطون هذا وزاسوسيي في هاد لا دات. اذا غادي تحيد من لي كابيتو بروبر، ريزولتا غتحيد من لي كابيتو بروبر، دونك موان من هنا وغادي تديستريبيي، يعني ولات ديت ا كور تيرم، اذا غادي تمشي هنا. اي فوالا، دونك قادو هادشي باش يكون اكثر وضوح. فوالا، دونك هادو هما لي غوكلاسمون لي غودريسمون لي درت. دابا غادي نبدا نقاد المسائل ديالي. دونك هنا اش كيساوي؟ هذا كيساوي المجموع ديال هادو كاملين، لا الصوم ديال هادو كاملين. دونك ما يجيش شي واحد ويقول لي لا راه عندك موان هنا لاش جمعتيها. راه الا موان زائد ناقص راه غتولي ناقص، دونك راه هي اوتوماتيكمون غتنقص. زائد ناقص راه هي غتنقص، فاهمين؟ هنا عاوتاني شنو هو هذا؟ هو لا صوم ديال هادشي كامل عاوتاني. دونك هادي زائد ناقص هادي راه هي اوتوماتيكمون غادي تنقص. لا صوم ديال هادشي كامل دونك غتعطيني 1,384,500. دونك كانت عندي المجموع ديال هذا كامل عطاني هادي، وبالتالي رجعت باللور غادي نقص، يعني هادي باش نحط هنا تساوي هادي موان هادي، اذا غتعطيني 450,000. وغادي نجي لهنا دونك تساوي كذلك لا صوم ديال هادو كاملين، اللي فيه ناقص راه غيتنقص، وهنا عاوتاني لا صوم ديال هادو كاملين، اللي فيه ناقص غادي تنقص، دونك 450. وهنا كان عندي لا صوم ديال هادو عطاني هادي، يعني غنطلع من التحت غادي نقص، دونك هذا
تساوي هادي موان هادي موان هادي غتعطيني 2,511,300. دونك هذا هو الطابلو ديالي انا عمرتو. دونك نشوفو لا كيسيون سويفونت. Donc voilà, rappeler la formule du calcul du fonds de roulement liquidité. Donc fonds de roulement liquidité, خصنا نعطيو rappel بها. Voilà, fonds de roulement permanent aux liquidités, شنو كتساوي؟ كتساوي les capitaux propres plus les dettes allant et moyen terme moins l'actif immobilisé. Donc هادي هي القاعدة ديالي. كنجي كنحط عليهم. دونك شنو هو غادي ندير؟ نقول لهم les capitaux propres زائد les dettes allant et moyen terme moins l'actif immobilisé ديالي. هادي هي القاعدة. ندوزو la question suivante. Calculer le ratio de trésorerie immédiate. شنو هو trésorerie immédiate؟ هو trésorerie actif على les dettes à court terme. ها هي القاعدة ديالو. Donc immédiate هي la valeur disponible اللي هو trésorerie actif على les dettes à court terme. دونك خصني نحسبها. غادي نجي ونحسبوها. دونك شنو كيتساوي trésorerie immédiate؟ شنو كتساوي؟ غادي نجي هنا. شنو قلنا؟ هي لا فالور ديسپونيبل هي هادي. دونك تساوي هادي مقسومة على ديت ا كور تيرم اللي هي هادي. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 0.16. دونك هي 0.16. دونك نشوفو لا كيسيون سويفونت. Donc, interpréter le fonds de roulement liquidité ou le ratio de trésorerie. Donc, خصنا نديرو واحد l'interprétation على. Donc, l'interprétation الأولى شنو غادي نقول؟ Le fonds de roulement liquidité, le fonds de roulement liquidité. Donc, les immobilisations sont financées entièrement par les ressources stables. فاهمين؟ حيت ديجا شنو عندي فيهما؟ فوالا ها هو فون دو رولمون ليكيديتي عطاني هادشي. دونك شنو درنا؟ درنا لي كابيتو بروبر، يعني لي كابيتو بروبر هادو هاد جوج، ونقصنا منهم هادو وشاط، يعني عطاتني الخارج بوزيتيف. ملي عطاني خارج بوزيتيف يعني لو فون دو رولمون ليكيديتي قادر انه يفينونسي لي زيموبيليزاسيون ديالي ويشيط الخارج. اي لي ريسورس ستابل باغ لي ريسورس ستابل هي قادر انني نخلص بها لي زيموبيليزاسيون ديالي. ولو غاسيو دو تريزوري خرج لي 0.16. يعني شنو خرج لك 0.16؟ يعني 16%. يعني ان داك التريزوري ديالك يلا يقدر يخلص لك 16% من لي ديت ديالك. دونك ها هي لو غاسيو دو تريزوري ايميديات. دونك les dettes à court terme ne peuvent être remboursées par la trésorerie active, les disponibilités, qu'à concurrence de 16%. يعني منقدرش نخلص الا 60%. عفوا الا 16%. منقدرش نخلص. دونك شوفوا باينه هانت. ها لي ديت ديالي انا شحال عندي ديال لي ديت؟ عندي 2,885,175. هادو هما لي ديت ديالي. شحال عندي انا ديسپونيبل ديال الفلوس؟ عندي 480. واش هاد 480 قادره تخلص لي لي ديت ديالي كاملين؟ نو. ولكن ملي درت الغابور ديالها شديت هادي قسمتها على هادي لقيت يلا نقدر نخلص غير 16% من هاد لي ديت. دونك هادي هي الانتربريتاسيون ديالي. نشوفوا واش مازال شي كيسيون اخرى. اي فوالا سالينا كالكول لو مونطون دو لانويتي. دونك هادي ماتفين غنخليو فيديو اخر خاص به. دونك بهذا نكونوا سالينا هاد الجزء هذا، والى الجزء القادم ان شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم.